حاولت اقرب للبراون صوص على قد ما اقدر للاضاءة علشان تشوفوا قد ايه الصوص ناعم كريمي، فعلا دي مجلسة. تحياتي من بلدي مصر، وأهلا ومرحبا بكم في ميرو's Kitchen. Greetings from my beloved country Egypt and welcome to my channel. demi glace, brown sauce, gravy، 3 معاني لصوص واحد بيتحط كده على شريحة ستيك في المطاعم، أو بيتقدم مع البطاطس البيوري، والجديد بيتقدم مع الفرايز أو البطاطس المحمرة. مش بنعرف نظبطها في البيت فبنضطر نجيب الأكياس الفورية اللي منعرفش فيها ايه، مكوناتها ايه، وطبعا المواد الحافظة رهيبة. وما تنسوش ان فكرة البرنامج ان انا اقلد بظبط الاكل اللي بيتقدم في المطاعم. هنحاول مع بعض وبإذن الله هنقدر. الهدف ان احنا نخلي ولادنا يحبوا اكل البيت ويبطلوا ينحازوا الاكل بره، واولهم ولادي. لو الدمي جلاس علشان احطها على شريحة لحمة لازم استخدم شوربة لحمة، ولو للفراخ شريحة فراخ لازم استخدم برضو شوربة فراخ. معايا معلقتين زبدة كبار او مكعبين زبدة، ومعايا طبعا معلقتين دقيق كبار بتعامل كأنهم صوص البشاميل. وبعد كده بضيف الشوربة بدل اللبن. بعدها بضيف التوابل بتاعتي، نص معلقة من كل من الثوم باودر والبصل باودر، ربع معلقة من كل من الزعتر والروزميري، ولازم ال4 توابل دي. نيجي بقى للاسم المكلكع وورشسترشاير صوص. ده مهم وضروري جدا لان هو ده اللي بيدي طعم البراون صوص بجد. لو مش موجود حاولوا يا جماعة تجيبوه، لان هو فعلا هيجيب النتيجة الصح. ويسخننا الحلة بتاعتنا وهننزل بالمعلقتين الزبدة، نسيحهم شوية وننزل بالدقيق كأننا بالظبط بنعمل بشاميل، ونفضل نقلب كويس قوي. احنا عايزين بقى نوصل الدقيق للون البني الذهبي وعلى نار هادية علشان ما يتحرقش، لان الدقيق او الطحين لما بيتحرقوا بيبقى طعمه مش قد كده. نزلنا بالشوربة بدل اللبن والتوابل بتاعتنا، وزي ما انتوا شايفين بدأ القوام يتقل كده ويتخن. بعد كده بجيب الهاند بلندر وببتدي اناعم الصوص قوي علشان طبعا في زعتر وفي روزماري. انا عايزة القوام يبقى كريمي مفوش اثر لاي حاجة خالص. طبعا انا بحاول بقدر الامكان ان انا ما اجرحش الحلة لان هي سيراميك. زي ما انتوا شايفين ان اللون بدأ يغمق وبدأ يبقى لون بني ذهبي جميل. هقدم الديمو جلاس او البراون صوص على بطاطس بيوري او البطاطس المهروسة. حاولت اقرب للبراون صوص على قد ما اقدر للاضاءة علشان تشوفوا قد ايه الصوص ناعم كريمي، فعلا دي مجلسة على حق. يشرفني ان وصفة اليوم تحوز اعجابكم. وصفة بسيطة وسهلة وفي نفس الوقت مطلوبة. اترككم في رعاية الله والى اللقاء.